بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا اليوم أعزائي المتابعين سنتعرف على تطبيق جميل ورائع جدا. هذا التطبيق يتيح لنا تسجيل شاشة الهاتف بشكل رائع ومميز جدا. تسجيلها أو تصوير شاشة الهاتف وتسجيل فيديو كذلك على شاشة الهاتف. هناك من منكم يريد شرح دروس لتلاميذه، هناك من منكم يريد رفع فيديوهات على اليوتيوب من خلال هاتفه. هذا التطبيق عزيزي المشاهد يتيح لك كل هذه الخاصيات. إذا حاول أن تتبع معي حتى النهاية هذا الفيديو. إذا قبل أن نبدأ إن شاء الله، من منكم متابع جديد للقناة، أتمنى أن يشترك في القناة وأن يضغط على زر إعجاب إن أعجبه الفيديو، وكذلك أن لا ينسى الضغط على زر الجرس إن أعجبه ليتوصل بكل جديد إن شاء الله. إذا نبدأ على بركة الله. إذا التطبيق اسمه ريكوردر. إذا نذهب إلى البلاي ستور مباشرة، هكذا البلاي ستور نكتب فيها ريكوردر هكذا. إذا ستكون النتيجة البحثية هذه enregistreur d'écran, capture d'écran, X recorder. إذا ثم بعد ذلك أنا لدي التطبيق، إذا قمت بتنزيله سابقا. إذا بعد ذلك نفتح التطبيق، تكون واجهة التطبيق على هذا الشكل. إذا واجهة التطبيق تكون على هذا الشكل. إذا هذه واجهة التطبيق. إذا نغلق هذا. إذا نذهب إلى الإعدادات مباشرة. الإعدادات يتيح لنا طبعا هذا التطبيق مجموعة من الإعدادات الجميلة والرائعة جدا والمميز جدا. هذا التطبيق يتيح لنا مجموعة من الخاصيات، من بينها الجودة مرتفعة أو متوسطة أو ضعيفة. كذلك هل تريد تسجيل الصوت أم لا تريد تسجيل الصوت أثناء تسجيل الفيديو. إن أردت تسجيل الصوت ما عليك إلا الضغط على هذه الأيقونة. ثم بعد ذلك مجموعة من الإعدادات التي يمكن لهذا التطبيق من خلال يمكن للتطبيق أن يصلح كل أعطاب التي تحدث للهاتف تلقائيا. إذا تعطيه تراخيص بذلك. إذا ثم بعد ذلك هناك مجموعة من الإعدادات الجميلة. هل تريد أن تظهر لك هذه الأيقونة أم أيقونة التطبيق أم لا تريد ظهورها؟ إذا أردت ظهورها تضغط على أيقونة. إذا إعدادات التطبيق جميلة ورائعة جدا. إذا أنا أشرح بإعدادات التطبيق الآن. إذا سأمسح الأشياء التي كتبتها أولا. بعدها هناك أيضا التطبيق يتيح لنا أخذ صور أثناء التصوير، كابتشر ديكران التصوير. كذلك يمكنك تسجيل نفسك أثناء التصوير، يعني يسجل شاشة الهاتف وكذلك تستخدم الكاميرا أنت أيضا، ويضع صورتك فيديو صغير أسفل ما تشرحه. وهذه خاصية مميزة جدا، يعني يمكنك أن تظهر أنت ويظهر ما تشرحه أيضا. وقد تفيد مجموعة من الأساتذة أو مجموعة من المدونين الذين يريدون الشرح على الهاتف ولا تحتاج إلى الحاسوب أو إلى برامج معقدة للشرح. إذا اللغات، أي لغات كالعادة مجموعة من اللغات الرائعة والجميلة جدا التي يمكنك استعمالها. إذا مباشرة نذهب إلى التطبيق هذا، فعليا هذا التطبيق إلى نجري به فعليا. إذا أولا نذهب للبحث على أحد الدروس التي نريد شرحها. مثلا أريد أن أشرح هذا الدرس لتلاميذي، فجميل جدا. إذا الآن تبدأ التسجيل من خلال الضغط على الزر الأحمر الذي يوجد. ما إن تفتح هذه الأيقونة توجد لك زر تسجيل هنا. أنا الآن أسجل بالتطبيق لذلك لا تظهر لي تلك الأيقونة الحمراء. تضغط على الأيقونة الحمراء ثم يبدأ العرض العكسي أو 1 2 3 ثم تبدأ التسجيل.
تبدأ تسجيل الدرس. ثم إن أردت أن تشرح الدرس مثلا باستعمال الفرشاة، أو مثلا أردت أن تسطر أو غيرها، فما عليك إلا تستعمل الفرشاة التي توجد جانبه. تريد أن تسطر على كذلك هذه الكلمة وغيرها، إذا الممحات أيضا هناك ممحات يمكنك استعمالها وغيرها. كما يمكنك أن تأخذ صور جميلة ورائعة جدا، أن تلتقط صور بكل سهولة لما فعلته هكذا، أن تلتقط الصور بكل ما تفعل. إذا كل هذا كل ما يخص هذا التطبيق. أتمنى أن تكونوا معنا في فيديو القادم إلى تطبيق جديد وجميل ورائع جدا. إذا أراكم في الفيديو الجديد إن شاء الله. لا